مرحبا يا حلوة. أهلين حبيبي. كيفك؟ الحمد لله. دعمرك؟ 3 سنين. شو اسمك؟ لين. شو جاي تعملي عنا؟ بدي أغني. شو بدك تغني؟ تلالي بك. لمين هاي؟ فيروز. طيب مرحبا، أنا اسمي أمان، عمري 6 سنين. لا تنسوا تابعونا على اليوتيوب على اسم علاء جركس وتعملوا اشتراك. تعالي بكي ونحن قاعدين آخر مرة سوا وساكين عيونك حنين سكوتك حنين وبعرف حبيبي فكر بي، بعرف حبيبي فكر بي. طلع لي البكي ونحن وقاعدين لآخر مرة سوا وساكتين بعيونك حنين بسكوتك حنين لو بعرف حبيبي حبيبي بتفكر بمين، لو بعرف حبيبي حبيبي بتفكر بمين. أوي البحية طلع بيدك وصب الزاك وصب عينك. أوي البحرية طلع بيدك وصب الزانك وصب عينك. أوي تهرب مني تقرا عليك تهرب مني تضيع ما ارجع ليك. صوت. شو؟ حالصوت. يعني عجبك صوته ليمان؟ ايه. حلو صوته؟ أحلى من صوتك؟ ايه حلو صوتي، حلو صوته. بس انت وأنا صوتي احلى ما مني. حلو؟ انت حلو صوتك. انت ما انت خليتوني أغني. انت ما خليتك تغني، بس هلا غني هاي صدرك. غنت كل شيء لين. بس انا لا غني صدرك. يلا يلا بعد هيك بقى غني، okay؟ لا غني طلالي بيكي غني. طيب. انت. وين صرنا؟ ايه؟ عيدها، وين؟ بالقهوة البحرية طالع بإيدك وتشرب من فنجان. خد هذا سبو. شو؟ الفنجان وصل إيه؟ الزرع. أكيد بصير يعني تشرب من فنجانك. قولت لك سيف. ايه ها برافو عليك، يعني صوتي حلو؟ ايه حلو صوتك كثير، عجبك؟ احلى مني ومن لين. وانت حلو صوتك. انا شوي صغير كثير حلو، وانت كثير حلو، بس بابا اكثر منا. واشرب من عينيك إيك. وتهرب من الدين. طلعتي برا غلط. طلعتي هيك طلعتي برا. تهرب، لا عيب. تهرب هيك من تهرب، مو تهرب هيك كثير عالي. okay يا لازم لين. تهرب. ما قوليها بابا؟ لشوف، قوليها. هرب. ايوه ايوه هيك. وقاعد حدي افتش عليك. أيوة. خبي وشك يشوفك ما عندي عين. بعرف حبيبي. أفطر. أفطر. عليك وتليك. الكذب الغيم المارق والمنفى سميك. لو بقدر لفتش عليك وتلاقيك. والكذب الغيم المارق والمنفى سميك. أعطيني يا رب منك سعيد إنسان. أعطيني أمرب منك ساعدني انساك. اتركني شوف الاشياء. انت مايسترو يعني؟ لا، هو وانت. وانت ما تغني؟ وأنا كمان. ما تذكرني فيك، بكفي انا وعندك شو خسرت سنين. لو بعرف حبيبي بتفكر بمين؟ بيك. لا إلك، يلا. تعالى للبكي ونحن آخر مرة سوا وسكين. بعيونك حنين. بسكوتك حنين. قولي لي يلا. لو بعرف حبيبي يا لين والله يا لين. بتفكروا بمين؟ علي صوتك. لا، انت علتي لازم هو بس ما علي صوتك. لازم طلع لي البكي. وانت عليت صوتك. كيف تجرب لاشوف كيف بابا كيف لازم يقول. طلع لي البكي ونحن قاعدين. انت كمان عم هيك. وانا ما هيك على كيف بدي اقول؟ كيف بدي اقول؟ طلع لي البكي ونحن قاعدين. هيك قول. نحن، قلتي نحن هيك عالي. لا لا، مظبوط. مو عالي. طيب. قلتي نحن. طيب شو قال؟ شو عمل بابا؟ شو عمل لين؟ شو عمل هو؟ نحن. نحن نحن نحن. لين. نحن. يلا لين. قاعدين. آخر مرة. هيك حلو؟ هيك حلو كتير كتير. بس ما علي صوتي. هيك هيك يعني ما وصل هيك. نحن وقاعدين هيك هيك. ايه. طلع لي البكي ونحن. ايوه هيك الصح. okay. يلا يلا. يعني ما على صوته؟ هو ايش عمل هو؟ هو لا، ما عمل شيء. ابدا؟ لا. معناتها انت غنى. بس غنى. غنى؟ ايه غنى حلو. غنى حلو، وانت غنيتي حلو. بس انت خربطتي شوي صغيرة، ها يعني. صغيرة كتير. ما خربطتي؟ صغيرة. خربطتي. صغيرة بالقهوة البحرية. ايه. صغيرة ما لين؟ كتير كتير، بس مرة واحدة صغيرة كتير، هيك صغيرة هيك. خربطتي شوي لا لا؟ ايه. هيك صغيرة. انا ما بكذب انا. ما بتكذبي لا هيك والله ما ايش لا بتكذبي. على برافو عليك. خربطتي هيك يعني 10، خربطتي ب10 كلمات. يلا. لا. طيب ليش هيك هيك؟ يلا خلص، يلا خلينا نسكر. ايه لسه ما بعيونك حنين. سكوتك حنين وبعرف حبيبي فكر همين. وبعرف حبيبي بتفكر بمين يا لين. يلا يلا قولوا لهم. لا تنسوا تتابعونا على اليوتيوب على اسم علاء جركس، وتعملوا اشتراك. واذا إذا عجبكم عجبكم الفيديو الفيديو اعملوا اشتراك. لا اعملوا اشتراك. like. like، اعملوا اشتراك. like. و like like. و like. ايوه يلا. bye. bye. انا حكيت.